واحد بعثوا غير الوهران، يبدا يهضر لك على البنيان، على الباطيمات، على ناطحة السحاب، على منا، بصح ما يهضرلكش على الدين، ما يهضرلكش. شوفوا، جيبوا واحد يجي من فرنسا ولا من اي دولة غربيه، ما يهضرلكش، يهضر لك على النقاء وعلى الظرافه وعلى الجوار وعلى، ويقول لك عندهم العدل وعندهم منا وعندهم هكذا وعندهم منا وعندهم هكذا وعندهم هكذا وعندهم وعندهم وعندهم، صح. والدين، الدين كيف؟ الدين، يقول لك الدين، الدين ما كاش الدين. يهضر لي على الدين، الدين. احنا فقراء، بصح الحمد لله نعبدوا ربي، نعبد الله عز وجل، نعبد رب العالمين. ضعف في جميع ميادين الحياة، بصح نعبد الله عز وجل، ندين لله بالتوحيد، ندين لله بالعبودية، ندين لله بالإذعان. لهذا أحباب رسول الله، لازم يكون عندك يقين، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. لازم يكون عندنا يقين. وفي أولادنا اللي دخلوا الإنسان، أولادنا على ما يقطعوا البحر، على يقولوا ياكلني الدود وما ياكلنيش، ياكلني الحوت وما ياكلنيش الدود. أولادنا على ما يروحوا في البوطي وما يروحوا يحرقوا، علاه؟ باش ينشروا الإسلام، على جال الاسلام. الاسلام ثم كاين مليح، وهنا الاسلام ناقص وضعيف، واسباب الدعوة واسباب التبليغ واسباب تبليغ دين الله عز وجل ما كاش. هم يحبوا يبلغوا الاسلام على الدنيا، هم يروحوا ولادنا على الدنيا، هم يموتوا على الدنيا، هم يحرقوا على الدنيا، هم يحرقوا على الدنيا. انا ما سمعتش واحد قال يا ودي هنايا الاسلام شوية ضعيف، انا نروح ثمايا باش ننشر الاسلام ونروح للدعوة نحرق على.